السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل. يا بني اركب معنا. يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله. بسم الله
وقال اركبوا فيها بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها بارك الله معاك والله ما شاء الله وهي تجري بهم في موج كالجبال وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه ونادى نوح ابنه ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل اللهم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ما شاء الله شيخ ما شاء الله الله يفتح عليك ما شاء الله
فرق قلوبنا. يا بني يا بني يا بني اركب معنا وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يا أستاذ والله أنت ممتاز. يا أستاذ والله أنت ممتاز. ما شاء الله بارك الله كرمك الله. اللهم زد فضلك. اللهم زد فضلك. بارك الله في صوتك. ماذا تأكل اليوم؟ الله. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله आज पिछली बार तो गुस्सा काट रहे हैं। की पता जाएगा की ਹੁੰਦਾ है जी ما شاء الله جميل قال سآوي إلى جبل قال سآوي إلى جبل قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم عليك يا مش محمود. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جميل جميل جميل. قال لا عاصم اليوم قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي حياك الله احسنت يا شيخ. وقيل بعدا للقوم الظالمين وقيل بعدا للقوم الظالمين ما شاء الله ما شاء الله. ونادى نوح ربه
ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. عليك يا حبيبي ما شاء الله الله اكبر. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح بارك الله في صوتك. اللهم زد اللهم طول عمرك. الله يسعدك الله يخليك. स्टेज से नीचे उतरते हैं जो दोस्त बैठे हैं ना तंग ना करें स्टेज से नीचे बैठे अल्लाह ताला आपके ज़ौक़ को कबूल फरमाए आपकी उम्र दराज फरमाए स्टेज से आप नीचे बैठे आज गल वध गई। ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. ما شاء الله. الفاتحة. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح
صالح. जिंदाबाद जिंदाबाद نورت قلوبنا يا شيخ يا أستاذ اليوم أنت محمود اليوم أنت محمود جزاكم الله ما شاء الله ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق ما شاء الله ما شاء الله. وإن وعدك الحق وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح. ما شاء الله. اطلب اطلب احسن جميل رجال. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء
والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فقط ما شاء الله ما أكل شيخ النجار اليوم ما أكل بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا
والليل إذا يغشى والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها والله صدق الله العظيم.